الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، أيها الحضور الكرام، حديث اليوم عن فضائل اللغة العربية وأهميتها في المدارس الشرعية. فاللغة العربية ليست مجرد وسيلة للتواصل فحسب، بل هي لغة القرآن الكريم، كتاب الله المعجز الذي أنزل لهداية البشرية، وهي لغة الحديث الشريف، وبها نقلت علوم الشريعة الإسلامية، فكانت وستظل وعاء الدين وأساس فهم الشريعة. من فضائل اللغة العربية أنها تعتبر مفتاح العلوم الشرعية، إذ لا يمكن فهم كتاب الله ولا سنة نبيه صلى الله عليه وسلم إلا بإتقان اللغة العربية. فكلما تعمق الطالب في فهم قواعد النحو والصرف وفنون البلاغة، استطاع أن يتذوق إعجاز القرآن ويستنبط أحكامه بدقة ويتدبر معانيه وأسراره. قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه: تعلموا العربية فإنها من دينكم. أيها الأفاضل، إن أهمية اللغة العربية في المدارس الشرعية تظهر بشكل جلي في اعتمادها كأساس لتعليم أصول الدين وأحكامه. فالعلماء والمفسرون والفقهاء اعتمدوا عليها في تحصيل العلوم الإسلامية، وكانت أساس كتبهم ومصنفاتهم التي نرجع إليها اليوم لفهم الدين وتعلمه. فالتمكن من العربية يعني تمكن الطالب من فهم واستيعاب التراث الإسلامي الذي تركها العلماء السابقون. ولا يقتصر دور اللغة العربية في المدارس الشرعية على العلوم الدينية فقط، بل يمتد إلى تعزيز الهوية والانتماء الثقافي والديني. فبإتقان العربية يترسخ في الطالب حب التراث الإسلامي والشعور بالانتماء لأمة عظيمة ساهمت في بناء الحضارة ونشر العلوم. وفي ظل التطور التكنولوجي ووسائل الإعلام الحديثة، تزداد الحاجة إلى علماء ودعاة متمكنين من اللغة العربية، قادرين على توصيل رسالة الإسلام بلغة سليمة واضحة تعبر عن أصالة الدين وجماله، وتواجه تحديات العصر بفكر مستنير وحكمة. ختاما، فلنحرص على تعليم أبنائنا اللغة العربية، ولنغرس فيهم حبها والفخر بها، فهي لغة الدين والهوية، وهي أساس فهم الشريعة. ونسأل الله أن يجعلنا ممن يرفعون شأن هذه اللغة ويخدمونها، وأن يوفقنا لما يحب ويرضى. وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم.